طب جاسم ممكن نكون اصدقاء انا وانت؟ لا عزيزي انا لا يشرفني ارجوك يا ان جاسم، اكون هموت يا جاسم، هموت ارحمني يا جاسم. لا عشان خاطر خليك صديقي يا جاسم، الصديق عشان خاطر احسن انا هموت كده يا جاسم، هموت. لا اقبل الصداقه انا بيني ما وبينك. لاغي صداقتك، انا ما لاغي صداقتك اصلا، ما لاغي صداقتك، انا ما احترم فيك. انت شنو انت؟ انا الحمد لله شكر، رد عليك وانت جاهل. الحمد لله شكر، واضح انت من كثره كذبك الناس كلها تشيعت. الحمد لله ما شكر، هاي شاء الله نعمه يا طبعا. كل العالم تشيع، والكره الارضيه انتوا عارفين الناس لو في ناس في المريخ تشيعت برضه، انتوا عارفين بسبب ايه؟ بسبب رامي عيسى. الناس كل شويه واحد يتصل، ايش احنا تشيعنا بسبب مين؟ رامي عيسى شيعنا. كل الناس ما شاء الله. طب ممكن تذكر لي 3 من الناس دول يا جاسم؟ عايزك بس تقول لي فلان الفلاني وفلان العلاني وفلان الزمناني، تقول لي 3 تشيعوا فقط بسبب الحمد رامي. لله. قل الاكثر هسه المسيحيين، شنو معناته المسيحيين على حق؟ تفضل بس حبيب، قول لي مين انت، قول لي 3 من اللي تشيعوا. انت بتقول لي العالم كلها تشيعت، قول لي 3 من اللي تشيعوا نعم اللي بسبب. يبحث عن الحق بسبب امثالك يتشيع، لان انت طب قول لي واحد 3، كذاب يلا قول لي ومدلس. يلا اذكر لي 3 تشيعوا بسبب رامي عيسى، يلا. يلا يا جاسم يلا. روح ابحث انت، ليش اتعب؟ روح ابحث على اليوتيوب، منصات اليوتيوب تلقى. يعني يعني بيقول العالم كله تشيع. طب جميل تشيع، قول لي 3 منهم، روح